شفناه اهو، انتقلنا من الشرقية ل ده فين، في المنيا ولا فين، في المنوفية. زعنا لكم الظهر كان في قنا، معايا الاستاذ سيد علي. يا استاذ سيد، يا استاذ سيد عريس، ايوه يا استاذ وائل، الف مبروك، الله يبارك فيك يا استاذ وائل. ما عزمتناش انت. والله يا استاذ وائل انا حبيت اعملها لشعب مصر مفاجاه، والله يا استاذ وائل معلش انا كان يعني لو عرفت اوصل لك كنت عزمتك، والله يا استاذ وائل انا كنت عامل كنت كارت دعوه. اجيلك، كنت اجيلك. ده جميل ان الواحد يبقى معزوم على فرح جوه لجنة انتخابية يعني. يا استاذ وائل انا عملت دعوه الفرح وكنت حاطط فيها صوره الرئيس عبد الفتاح السيسي. طب كويس والله، بس انت يعني الدعوة موجودة، الدعوة موجودة وكل حاجة موجودة، أنا حاطط وعامل الفلوس الدعوة بتاعي كده أهو. فعلا يعني. أنا عندي بس بيت شعر عاوز أقوله لمصر يا أستاذ وائل. قول من حقك، قول. بقول مصر يا فرد الشراع، كنت عرضة للضياع، لولا جيشك ويا شعبك رجعوا الحق اللي ضاع. إحنا 30/6 صرنا ثورة نابعة من ضميرنا، جيش وشرطة كانوا معانا ضد ناس خان الأمانة. سمعك يا بلدي بتنادي عليا، سمعك يا بلدي بتنادي عليا، بتقولي ولدي في إيدك مصري. ده انت واضح يا سيد، انت لانك عندك الحقيقة عندك حماسة وطنية شديدة، واضح انك متعمد ان الفرح يكون يوم الانتخابات. طبعا عشان فرحتي مع فرحة مصر. جميل والله يا سيد، والله عندك مشاعر صادقة يعني وخالصة. طيب ما قلت شوية الناس ممكن تندهش لما بعت لهم دعوة الفرح في لجنة انتخابية؟ نعم. ما قلتش ان الناس ممكن تندهش شويه اما تبعت لهم دعوه الفرح قدام لجنه انتخابيه كده؟ يا باشا انا طلعت من الكافيه رحت على اللجنه الانتخابيه وكان فرحي معمول قدام البيت، فانا رحت قبل بصوتي قبل ما اطلع على الفرح. بس المعازيم قدام البيت ما كانش قدام اللجنه. المعازيم كانوا قدام اللجنه وكانوا قدام البيت وكانت البلد كلها هيصه وفرحانه. ده انت عملت فرحين، فرح انتخابي وفرح قدام البيت. عملت فرح لمصر كلها يا فندم. طبعا يا سيد، وكل الناس هتفرح لكم جدا والله، لان انتوا عندكم العفويه الجميله، عفويه المصريين وتلقائيتهم يعني. قول لي العروس كانت مبسوطه قوي انها الفرح كده ولا ما يعني؟ طبعا طبعا يا فندم. طب الحمد لله، الله يخليك يا استاذ وقابلوكوا كويس يا في مصر، اللجنه. وتحيا مصر، وتحيا مصر. تحيا مصر يا ابو السيد، ولو ان شاء الله تظل دايما يعني تتذكر من الذكريات الجميله ان يشوف فرحه جوه لجنه انتخابيه في انتخابات مهمه. سيد الف شكر. احنا كنا